والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور أواسمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث سليمان بن الأشعث أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا الشيخ محمد فريد الدين القاسمي عن الشيخ المفتي سيد أحمد علي سعيد عن الشيخ سيد أصغر حسين مياه الديوبندي عن شيخ الهند محمود حسن الديوبندي عن قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي عن الشاه عبد الغني المجددي عن الشاه محمد إسحاق الدهلوي عن الشاه عبد العزيز الدهلوي عن الشاه ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي عن الشيخ أبي طاهر محمد بن إبراهيم المدني عن الشيخ حسن بن العجمي عن الشيخ عيسى المغربي عن الشيخ شهاب الدين أحمد بن محمد الخفاجي عن الشيخ مسند الوقت بدر الدين حسن الكرخي عن الشيخ الحافظ أبي الفضل جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى عن الشيخ محمد بن مقبل الحلبي عن الشيخ سلاح بن أبي عمر المقدسي عن أبي الحسن فخر الدين علي بن محمد بن أحمد البخاري رحمه الله تعالى عن مسند الوقت أبي الحفص عمر بن محمد بن تبرزة البغدادي أو عن الشيخين الفاضلين إبراهيم بن محمد بن المنصور الكرخي وبالفتح مفلق بن أحمد بن محمد الدومي، وهما عن الحافظ أبي بكر أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي، وهو عن أبي عمر القاسم بن جعفر بن عبد الواحد الهاشمي، وهو عن أبي علي محمد بن اللؤلؤي، وهو عن صاحب الكتاب أبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني رحمه الله تعالى.